Coucou les filles, coucou mes loulous, j'espère que vous allez bien. وليت لكم اليوم ب une nouvelle vidéo، حنوري لكم التصديره اللي هبلت العرايس. Donc ديتكم البازار حمزة و j'ai essayé هاد الخطرة نوري لكم très très bien les trucs، هكا تدو une idée قبل ما تروحوا، parce que على بالي بزاف اللي حابين يروحوا. البنات، في بازار حمزة تلقاو un petit peu de tout كيما وريت لكم في les vidéos اللي فاتوا. بديت لكم directement بالتصديره، على بالي بلي vous êtes intéressées للتصديره، هبلتكم يا البنات. بالعقل عليكم، ربي يقدر كل وحده ان شاء الله. Concernant عفايس تاع التصديره البنات، عندكم عفايس la location، الكريات كريو، وكاين عندكم عفايس اللي يبيعوهم ما يكريوش، كيما هذا le premier magasin اللي دخلتكم عنده، هذا يبيع ما يديرش la location. حبيتي تشري directement le modèle طالع واجد، تقيسي، اذا عجبك تديه، sinon توري له le modèle، هو يدير لك sur mesure، يخيط لك الحاجة كيما حبيتيها نتيا. لقينا عنده الكراكوات دايرين حاله، toutes les couleurs. لقينا عنده الفرقاني، الجبة الوهرانيه، ما شاء الله على تقاليد بلادي، بسم الله ما شاء الله. عندنا تنوع ثقافي، واو ما شاء الله. وهذوك les couleurs بالطباع، وهذاك الرشام، وهذاك التعمار بالعقاش، كل حبه بحبه، الله الله. و les prix البنات على حسب le modèle اللي خيرتيه، كاين 3، كاين 4، كاين 5، تلقاي حتى 12، 16، يعني كاين كلش، وكل وحده دير قيسها وكل وحده دير مقدورها. يتبدل le prix على حساب ال tissu، على حساب القماش، على حساب التعمار. وطاطا لي سقساتني على وين تلقى الحايك وقالت لي البرنوس plutôt، هنا في بازار حمزة تلقاي البرانس. طاطا كانت وحده سقساتني على البرانس، وين تلقى برانس. Même القفاطن البنات، vous avez un large choix. كاين هادو الخفاف، كاين اللي trop trop chargé، royal. هادو ملاح هكا الصبوحي، ولا كي تكون عندك هكا وليمة ولا عشا، هكايا خفيف خفيف. وبزاف اللي راهم دايرين les promotions، surtout هاد الايامات يا البنات، غير profitez l'occasion. هذا واش فيلميت لكم في premier étage، ودوكا نطلعوا deuxième étage. وغير طلعت قابلوني هاد السليلات، حنا نقول لهم الطبق، نتوما واش تقولوا لهم عندكم؟ حاطينهم promotion، تلقاو toutes les couleurs، خيروا اختاروا يا البنات. تلقاو هكا سليلات هكا واجدين، اللي حبت تشري directement la gamme اللي حبتها. Mais انا نقول لكم de préférence تشري هذاك الطبق وحده وتعمريه ب les produits اللي حبيتيه نتيا، ويسقام لك moins cher، parce que هكا كيكون هو عمر ووجدو تلقاوه un petit peu غالي par rapport كيما لو كان ديروه نتوما. Dans mes affaires. انا وريت لكم هاد les pyjamas يا البنات باش نقول لكم بلا محطينهم كاع 150 الف promotion، وباش نقول لكم بلي تلقاو les pyjamas تاني في بازار حمزه، تلقاو les choix. وريت لكم les pyjamas في les vidéos اللي جازو sur ma chaîne، donc ما حبيتش نطول فيهم بزاف، قلت برك باش نقول لكم. Direct portable. و les promotions تاع صبابط راهي على راسهم يا البنات، les baskets، des talons، صنادل، comme vous voulez، parce que كل ما تدخلهم سلعه جديدة واش كان عندهم يخرجوها على برا. البنات اللي راهم يجهزوا، شريتو déjà في جهازكم sac Hermès ولا مازال؟ بزاف شابين يا البنات، دو هكا واحد سود، واحد في ال noir، واحد في ال marron، وتكاسيوه كاع مع لبستكم، بزاف شابين، trop classe. البنات، تدو حاجة زوج يكونوا هكا شابين وبالطبع خير ما تدو بزاف، بالك تلقاوهم moins cher mais تخسروا لكم بالخف، هذاك اللي يدي يطير بالخف. شرو حاجة هكا، malgré des fois تلقاوها غالية mais على بالكم بلي تشد لكم، وحاجه genre شابه و trop classe. C'est mieux ما تشرو plusieurs ويكونوا ما يصلحوش. Après كل وحده ومقدورها bien sûr les filles، كل وحده دير على حسابها وعلى حساب مقدورها. Genre انا اللي نمد لكم برك les idées. Le plus important في زواج البنات c'est الصحة والهنا، c'est le bonheur اللي نتمناه لكم ان شاء الله كامل. Sinon الجهاز وكامل c'est quelque chose de plus، واللي عندها دير، pourquoi pas, elle profite. اللي ما عندهاش normal دير على حسابها، على حساب مقدورها. و normal اللي في هادو كاع خلاص c'est démodé، حنا برك genre مازلنا شادين في les traditions وكامل. والحوانت ما حيش يغلقوا مور ال mariage، حيقعدوا محلولين، donc اللي خصها حاجة تخرج تشريها normal. هادو ماما اللي قالت لي فيلمي لهم البنات يشوفوا، شوفوا تاع القطيفه شحال شابين، يجوا يشرو. 38 حتى 44. هاد ال magasin البنات جاي من الدخلة الكبيرة تاع البازار، تدخلوا بالباب الكبيرة وتجوا هكا ماشيين tout droit، تلقاوه normalement على la droite ديالكم. وشنو هما؟ واللي حبت تسقسي ولا خصتها حاجة ولا تقول لي في les commentaires. في هذا الفيديو تاع اليوم البنات j'ai essayé نشد لكم العفايس اللي ما درتهمش déjà في الفيديوهات تاعي القدم، puisque تلقاو درت لكم à chaque fois نوري لكم حاجه. واللي حبت كشما تكتب لي في les commentaires شنو هما العفايس راكم حابين تشوفوهم، شنو هما العفايس راكم حابين تسقسيو عليهم، الحاجة اللي نقدر نوريها لكم، pourquoi pas نروح ونصور لكم ونسقسي لكم، y a aucun souci، surtout الناس البعاد et tout ça. وربي يهني كامل mes loulous. Je vous aime, bye.